صباح الخير، يا صباح النشاط، صباحكم سوسو. بدي جهز حالي. شوفوا أنا تحممت وأخذت موعد بالصالون لأنه شعري صار له 3 شهور ما فات على الصالون، يعني منهار. فأنا شو قررت أعمل؟ راح ألبس، حقت مكياج، شعري مي راح خليه مثل ما هو بما إني رايحة على الصالون، بس بدي أفرد مكياجي. أي فرشاية شو عم تعمل هون؟ لأنه بدي أتمكياج. هاي مكانه هون، هاي هون، بحط لونة بريئة. انتو كيفكن اليوم؟ كيف كان صباحكم؟ شو عملتوا؟ شو في ما في؟ شكو معكم؟ ما عم بعرف هدول بدي احطه وين. وهي هون عندي هذا ال concealer ضروري اجيب منه رقم 29 لانه خالص ما بقى فيه، خالص خالص يعني. بحطه هون، وهي هون. طلع الجيل. عن جد انا معي كثير مكياج، كثير مكياج. هلا هي اخذتها لماما انا طبع حواجب. اسفه ماما بس والله ما انتبهت. اخذت لها المسكرة. انا مو مخليت لك مكياج ماما، انا اسفه جد اسفه، مو مخليت لك ابدا شيء. يا الله لسه في كتير. يا جايبه معي قلم الحواجب تبعها كمان. okay مالي علاقة، انا ما دخلني. انا هن ما بعرف شو عم بيعملوا هون، عن جد شو عم بيعملوا هون انا ما بعرف. قيم هدول هلا يلي انا بدي استخدمهم. تمام دقيقة. ايه هاي الفرشاية. هلا شو بدي؟ ال beauty blender. okay انا اسفة ماما، اعتقد انه بس مكياجك معي وما عندك مكياج يعني، بس شو بعمل؟ شو بعمل يعني؟ انا ما انتبهت. okay ما علينا. اول شي بدي رطب، بدي رطب. لا خليني اسوي حواجبي. تخيلوا كان بدي اعمل هيك واسوي حواجبي، لا لا كتير هيك. شو عم تعمل؟ حلو تمام. انه هذا انا برجع جبت منه. يعني ما راح ارفعهم كتير، شي بسيط هيك، تمشيطة بسيطة. هذا صاير ما عم بتمشط معي منيح. لا تعذبني، الله يرضى عليك، يرضى عليك لا تعذبني. آخر مشان ما أتأخر عن موعدي. ما قلتلكن انه صاير عم يعذبني؟ قلتلكن صح؟ بدي اجيب من هاي الفرشاية لانه okay تمام. طيب خلص شو اعمل يعني؟ والله بالعادة بيزبطوا معي أكتر عن جد، يعني مو مزح. ما بعرف شو صار لهم هلا. حاسين اني طالعة على الصالون وحابة اروح مرتبة، حاجب يكونوا مرتبين، فهن قرروا انه ما يزبطوا، هيك قرروا، اجى عبالهم ما يزبطوا. عبالهم يزبطوا، انا ضاق خلقي منهم. هلا بس علمهم، بحاول اني اعدل عليهم. هحط primer. حلو. رح نحط primer، ما انه حنتحمم بال primer. هيك. واحلى شي انا اول ما فقت، شوفوا شو جهزنا، حلو الواقي الشمسي. ما راح اطلع من الواقي الشمسي. يا هيك. وهلا هحط الواقي. راح ادمجه. أحلى شي أنا صايرة ببلش أول شي بحواجبي، قبل أي شي صايرة بلش بحواجبي. البقايا بيجن على رقبتي. هيك بشرتي تكون ترطبت. حطيت الواقي الشمسي أهم شي. ليكو عبالي احط found، بس المشكلة انه ال concealer تبعي خالص، والتاني هذا كتير فاتح، يعني هذا بحطه انا بس لما كتير بدي اتمكياج واني فتح درجة درجتين تحت عيني، ما فيني احطه هيك، يعني هيك ما فيني احطه. وهذا من يعني ما بحبه كتير، يعني ما كتير بتحمس له، بس رح احط. لانه مو عبالي احط found. انا بعمل هاي الحركة، شايفين هاي الحركة؟ بس انا بعملها، ما حدا بيعملها هكذا هيك، بس انا اللي بخبص هيك. ندمج.